مرحبا للجميع، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب تكونون بخير. رجعت لكم فيديو جديد. طبعا اني البارحة راجعه من السفر، كلش كلش تعبانه. يعني البارحة وصلنا تقريبا على الساعة Kreisverkehr an der ersten Ausfahrt verlassen. 9 بالليل وصلنا، كلش كلش تعبانين. واليوم اللي هو 13 الشهر معزومة على ladies gala، هو مثل الحفلة صغيرونة مال البنات وبيها حضور يوتيوبرية وحضور همينة انستغراميين بالحفل. الحفلة بيها جوائز وبيها شغلات حلوة يعني وفعاليات وكذا، وأنا انعزمت هناك. وبصراحة كنت كلش تعبانة، ما أقدر أروح. بس قعدت الصبح، ها اليوم عطلة وأحد وباكر راح يبدي دوام، خليني أروح أشوف يعني هيك مكان أنا ما رايحة له، هاي أول مرة، فراح أروح وقلت أصور لكم هناك. طبعا الحفلة بس نسوان، ماكو رياجيل بيها، لذلك انه ناصر ظل بالبيت وسينور همينة خليتها بالبيت، لانه هيك مكانات يعني ما يجون بيها الاطفال، يعني صعب، كلش صعب تظلين انت متبهدله بيها ويعني كذا، وهم هم ما راح يكونون مرتاحين، يعني ماكو مكان يتونسون به، يعني بس كبار. بس مع ذلك أنا خليتها وتروح نشوف شنو الاجواء. قلت اصور لكم هناك شنو الوضع، شنو الشيء، شكو ماكو، شنو الدنيا، شنو العالم. فانا كنت كلش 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 متحمسة لانه يعني مسويها بارقى مكان وكله كله من الشيء ال top الفاخر، يعني مسوين الحفلة هناك. والبنات اللي عزموني توسلوا بي انه اروح وياي. ان شاء الله اني بعد نص ساعة اوصل والمكان بيس ان شاء الله خير. اخبارك؟ شلونكم؟ ان شاء الله زينين. الله يسلمك يا رب، الله يسلمك يا رب. شايفة السكر مع النظافة، والله أنا بجوز كثير قوي هالشيء. أول ما جبنا من رومانيا وجبنا من شو؟ ايه قالت لي ما شاء الله عليكي شو شاطرة، اللهم صل على النبي. يا انت عم تسوي بكير، قالت لي مين؟ انا صايرة كسلانه. انا شو بس عندي حس قد ما اكلت هلا جربوا، هلا هسه سووا يعني 100%. يعني ان شاء الله. هلا هو شنو ال program؟ هلا شنو اعطونا؟ هذا هو ال program، هون فيها ال sponsor. صبايا بس لو سمحتوا اللي لسه ما قعد بس يقعد مشان نقدر نسمع كل البرنامج ان شاء الله. انا هاي قدام عيني ما اشوف. الكاميرا هناك. Okay, wir sind auch gleich vollzählig. Nur, das Beste kommt zum أول شيء حابين نرحب فيكم جميعا بلا استثناء. أهلا وسهلا بضيوفنا ضيوف الشرف، أهلا وسهلا بضيوفنا ال VIPs المميزين، بأي حدا حجز وإجا ليكون معنا اليوم بهذا اليوم المهم كتير لإلنا. ما بتتخيلوا قديش نحن سعيدين اليوم. وعن جد فرحانين بكل شخص موجود بهاي الصالة. أهلا وسهلا فيكم. Ich möchte jede von euch herzlich willkommen heißen, besonders unsere Special Guests und unsere Gäste und alle Damen vom Bazar, die diesen Ort so schön gemacht haben mit ihrer Ware. Ich freue mich über jede einzelne, wir alle freuen uns über jede einzelne, die spricht auf Arabisch und Deutsch zu euch. السلام عليكم. رح بلش باللغة الألمانية عشان أهين. Ich bin Amal, ich bin hier in Deutschland geboren. ولدين، تخيلي انه انت عندك ولدين عندهم مباراة كرة قدم وطالعين على المباراة بده يلعبوا طاولة. واحد اكل هم ومتضايق ورايح وعم بيتلقمن برفقاته انه لك ليش ما اعطيتني اياها لما قشرت لك وليش؟ ليه؟ لانه مرتبط بالنجاح كهدف، انه انا في معاناة اذا لم انجح. تمام؟ فبتخلص المباراة، إذا هو خسران ما بيقدر يسلم على رفقاته النجحانين وبيرجع على البيت متضايق وحالته حال، تمام؟ الثاني هو بيحب النجاح، مش محتاج النجاح، تمام؟ وكلياتنا بنحب النجاح، وهذا اللي أنا اليوم هاي الكلمتين اللي بدي اليوم نطلع منهم من هون، أنا بدي أحب النجاح وليس بدي أحتاج النجاح. فالتاني حيروح وحيلعب وحيتفاعل وحيتضايق اذا خسر، لكن لما تخلص المباراة بيقدر يروح يسلم على رفقاته ويتحمس للمباراة اللي بعدها. يا صبايا في جوائز. سمر النص، صح؟ النص. سمر. الكل ورا. صار بالحارة. انت يا ام كيف كله ما بدنا هدايا. والاسم الثاني معنا لبنى بقدونس. والاسم الثالث معنا ميس القطرنجي. حرامات ال VIP العدد. هسه يا بنات مثل ما حكيت لكم، مثل ما صورت لكم بالبدايه، خلصنا ال event، كلنا وترسنا بطننا، وتعرفت على هوايه بنات مو يوتيوبريه، هم انستغراميين اكثر شيء، من كل الاختصاصات، من كل شيء، يعني كلهم كانوا حبابات وفعلا نساء اعمال، وحكوا طبعا على المرأة شلون هي لازم تعتمد على نفسها بأيام الغربة، بأوقات الغربة، بالأيام الصعبة. حكوا هواية شغلات، وأنا طبعا تابعت كل صفحاتهم لأنه فعلا مفيدة. هيك نساء فعلا أنا فخورة إنه أكون بيناتهم. محتواهم يجنن، كلهم مرشدات نفسيات، صانعات محتوى، يعني كلش يعني غير شكل، اللسان يعجز عن الحكي. واحلى وحده شفتها مرحبا ولاء العسل، هي مصممه و designer. طبعا سوت لي المحل كله، الاعلان مالته، سوت لي الكروت، سوت لي يعني كل شيء يخص المحل، وهي السبب اللي خلتني وشجعتني انه اغير المحل، غيرت ديكوره وغيرت هواي شغلات، اللوجو مالتي، لوجو مالت القناه مالتي هي سوت لي اياه، فيعني كل الشكر، وحبيت اشكرها انه اطلعها وياي بالفيديو، وتستاهل الدعم وتستاهل كل شيء من عندي. موضوع ثاني ان شاء الله. بس بدي اقول نقطة كثير مهمة، انه منال انت لحالك قناة تعليمية، انت لحالك انسانة رائعة، فيعني انت اجدر انسانة المفروض تكون موجودة هون بيناتنا، فانا شجعتك كمان تكوني هون لانه يعني ما شاء الله عنك، يعني سيدة اعمال. شكرا لدعوتك، شكرا. يلا مثل ما قلت لكم ان شاء الله نلتقي بفيديو جديد، وان شاء الله الفيديو عجبكم. كتبوا لي بالتعليقات شنو افكاركم، شنو انطباعكم، شنو اسئلتكم. مع السلامه، bye. مثل ما okay مثل ما تشوفون احنا انا صورت لكم بنات كل هذا ال event شلون كان كلش حلو يجنن. بهمينا تعرفت على بعض البنات هنا. الانستغراميين المشهورين اللي موجودين بهولندا والموجودين هنا بالمانيا. واكو بازار هناك. هسه ما ندخل شويه، راح اروح اشتري بعض الشغلات. كلش تونست بيه وكان ال program مالتهم كلش حلو. سووا مقدمة بالبداية ووزعوا جوائز ووزعوا هدايا، بس أنا ما كان عندي حظ إنه أفوز بهالشي. وأكلنا، خلصنا، وهسه صارت الساعة ب6، ما لابسة الساعة، صارت الساعة ب6 وهسه لازم نروح على البيت. هلا هذا اللورد. حلويات اللورد تخبل، البقلاوة الحقيقية مو مثل مالت الأتراك كلها قطر. حياة تسلمين، شكرا. كلش كلش خفيفة، أنا شفتها بصراحة. يعني كيف انه على التليفون. على التليفون، بس في شحن، قصدي في شحن وشغلكم يعني كل شيء، في كنافات، في كل شيء بيخطر على بالك حلو شرقية موجود. ما شاء الله. بصراحة أنا ايش قد أكلت حلو، بس أحس يعني من شفتها قلبي قام يوجعني، حسيتها كلها، بس من ضقتها ما توقعت. حبيبتي ايش قد حسابك؟ 18. عيوني.